لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، متتبعي قناة وكيل إيموبيلي، مرحبا بكم من جديد ومرحبا بالمشاركين الجدد. اليوم ان شاء الله نشوفوا واحد الفيرما باغا تباع. هاد الفيرما متواجدة في النواحي ديال المنطقة ديال او ال village ديال سيد العيدي. هاد المنطقة او ال village ديال سيد العيدي متواجد بين مدينة برشيد ومدينة سطات. بالنسبة للمساحة ديال الفيرما جي 1 هكتار وخدام. بالنسبة للإخوة والأخوات، الموقع ديال الفيرما هو موقع زوين صراحة، قريب ال village كيف قلت لكم ديال السيد العيدي، بعيدة من ال village السيد العيدي ب7 كيلومتر، داخلة على الطريق الرئيسية اللي كتربط بين village السيد العيدي وولاد سعيد، داخلة على الكودرون بكيلومتر و200 متر، داخلة طريق عمومية بطبيعة الحال، طريق كبيرة ولكن طريق توفنة caillasse، كتدخل فوق الشتا ما كاين حتى شي مشكل، غير هي طريق غادا تكون يعني معبدة او غادي نديرو ليها الزفت، ولكن باقا دابا حاليا طريق ديال 20 كدي حتى لسطات، كتربط بين طريق ولاد سعيد او زاوية سيد المكي وسطات، ولكن دابا باقا حاليا توفنة caillasse، طريق قاصحة مزيانة، ولكن شي نهار دوز طريق وتولي معبدة كدي حتى طريق السطات. هذه هي الطريق اللي قريبه لهاد الفيرما وقريبه ليها بزاف. المهم الاخوة والاخوات، بالنسبة كيف قلت لكم، المساحة هكتار وخدام، فيها هاد المنزل rez-de-chaussée، منزل فيه مساحة ديال 160 ديال المتر، فيها أربعة ديال les chambres، صالون كبير، cuisine، جوج ديال الحمامات. في المدخل ديال الفيرما كيف ما كتشاهدوا معايا الاخوة والاخوات، او المدخل ديال الباب الرئيسي، على اليمين ديالي كيبقى المنزل ديال العساس، كاين عاوتاني مكازا ديال جمع ديال كيجمعوا فيها العلف او التبن جلبانه، كاين عاوتاني واحد الكوري ديال الاغنام وكوري واحد اخر. غير هاد جوج كواره راه تقريبا جاية لواحد 500 600 متر اللي مبنية، وكواره تبارك الله عندهم باب blindé، كواره مخدومين مزيان. وكاين واحد كوري اضافي او واحد الحظيرة ديال المواشي، وممكن الواحد يديرها la serre ديال الدجاج حتى هي، يعني تخدم الدجاج وتخدم في نفس الوقت، اللي بغى يدير الحولي فيها راه يدير فيها الحولي. غير هي الاخوة والاخوات، صراحة بالنسبة لهذه المنطقه، اللي باغي الهدوء وراحة البال واللي باغي المعنى ديال العروبيه، بصراحة هاد الفيرما خدامه لي بزاف. علاش؟ لان الاجواء ديالها، المناخ ديالها زوين، الماء تبارك الله موجود بوفره، بئر اللي فيها فيه جوج ديال المضخات، البئر 30 متر اللي فيه، ولكن تبارك الله الماء موجود بوفره، مع جات في واحد السهول تقريبا هاد الجهة هادي فيها الماء مزيان، الماء مخير. بالنسبة الاخوة والاخوات، كيف ما كتشاهدوا معايا، المدخل ديال الباب الرئيسي ديال المنزل هو هذا، كاينه ال cuisine كتبقى على اليمين ديالي، ال potager ديال الجرانيت، كاين الحمام، الدوش. انا بصراحة الصالون بغيت نصور ولكن مع فيه شي اثاث خاصة ديال المول هاد الفيرما ما صورتوش. المهم نزولا الى رغبته، ما صراحة انا ما بغيتش نصورو مع فيه شي اثاث ديالو الخاصه، قررت غير نصور غير les chambres او الغرف الاخرى، وان شاء الله اللي مكتبه ليه بطبيعة الحال غادي يشوف كلشي. راه فيها واحد الصالون كبير تبارك الله، وكيف قلت لكم كاينين ثلاثة ديال les chambres، كاين نقولوا حنا petit salon، وكاين ال chambre ديال les enfants ديال الاطفال، وكاين واحد ال chambre parentale بال douche ديالو كيف ما غادي تشاهدوا معايا دابا في الفيديو. كيف ما كتشاهدوا معايا، السقف كاين الكبص simple، les spots، كاين كيف قلت لكم هذا الصالون صغير هو هذا مقابل الصالون الاخر اللي ما صورتوش. كاينه هاد الغرفة ديال الاطفال او هاد البيت ديال فيه جوج ديال الناموسيات صغار، تا هو فيه الشرجم ديالو، وتقريبا كاع كلشي، كاع الشراجم اللي دايرين بالمنزل كاملين بال grillage ديالهم حديد وبالريدوات électriques. كاينه هاد الاطلاله في المنزل، واحد الاطلاله رائعة جدا. وباش ما ننساش الاخوة والاخوات، بالنسبة للفيرما تقريبا كاملة دايرة بالحيط الا واحد الجهة ورا المنزل، هذيك هي الجهة اللي دايره، الجهة الوحيدة اللي دايرة بالسلك وال cyprès. والجهة والجوايه الاخرين كاملين دايرين بالحيط. وال forme ديال الارض forme زوينه، جات مربعه. كاين هنا الحمام، ال vasque meublée، كاين الدوش. هذا هو ال chambre parentale. كيف ما شاهدتوا معايا الاخوة والاخوات بداية ديال الفيديو، الثمن هو 160 مليون. تم تخفيض الثمن ديال هذه الفيرما 160 مليون. هذا هو الثمن البيع النهائي اللي ما فيهش نقاش، زائد مصاريف ديال الوكالة العقارية اللي هو محدد ب2.5%. المهم الخوت كيف ما شفتوا معايا هذا الخير كامل تبارك الله، هاد الدار تبارك الله زوينة فيها 160 متر، وها الكوره البناء ديالهم او مبنية المساحة على مساحة ديال 600 ديال المتر، زائد دويره ديال العساس. كاينه كيف ما شاهدتوا معايا ديك لاصيره ممكن الواحد يدير الاغنام والدجاج كيف ما هو مدير فيها صاحب الضيعة دابا حاليا. دايرة حمام الحاج، الموقع ديالها زوين تبارك الله، الماء موجود بوفره. اللي باغي يخدم هاد الفيرما ديالو فيها جميع الوسائل، الري التنقيط، صراحة خطير اللي خدم، وتبارك الله التربة تيرس كحلة والماء موجود وكل شيء تقريبا، جميع الخضروات تقريبا كتصدق فيها، او مثلا الحبوب بالنسبة للقمح، الشعير، الذرة، كل شيء كيصدق تبارك الله. اللي بغى هاد الفيرما يتواصل معايا عبر الرقم 06 15 33 67 69. شكون هاد سعيد الحظ اللي مكتبه ليه هاد الفيرما؟ نتمنوا من الله تدخل عليه هاد الفيرما بالصحة والعافية. هادشي اللي كاين الاخوة والاخوات، بارطاجيو هاد la vidéo مع الاصدقاء ديالكم، ما ربما شي حد تعجبو هاد الفيرما ويبغي ياخذها. ما تبخلوش علينا بالاعجاب وشي commentaire زوين، وتبارك الله عليكم، ونتمنى من الله هاد la vidéo ينال الاعجاب ديالكم. هادشي اللي كاين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.